أهلا، كيف حالكم؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير. مواصلين معاكم بالوصفات الصيفية. بما أنه موسم البطيخ رح نعمل وصفة سلطة رهيبة. على قد ما رح أحكي لكم إنها طيبة ما حتصدقوا، بس أهم إشي بوصفة اليوم تكون البطيخة حمرة مش قرعة عشان تطلع الوصفة طيبة. وقبل ما أبدأ يا ريت تشوفوا وصفة حلا البطيخ اللي عملته الفيديو الماضي، ولا تنسوا تعملوا لايك وشير على صفحاتكم. ويلا نبلش. المكونات اللي راح أحتاجها تقديرية حسب أفراد عيلتكم، وبما أنه المقادير تقديرية فالوصفة بتنعمل بسرعة. أما بالنسبة لعيلتي احتاجت لربع حبة بطيخ، كوب جبنة حلوم، حبة خيار، فنجان شرايح زيتون، أوراق نعناع، ملعقتين زيت زيتون، عصير ليمونة، ملعقة من حبة البركة، فنجان جوز قلب أو أي مكسرات بتحبوها، وبالأخير رشة ملح. هاي كل المكونات. يفضل ترتبوهم بصحن عميق على شكل طبقات، ولكن أنا حاليا المتوفر عندي هذا الصحن فرتبتهم بشكل عشوائي. لا تتقيدوا بالكميات اللي ذكرناها، أكيد حسب أفراد عيلتكم زي ما حكيت لكم بالأول. في البداية بوزع البطيخ، قسمته مكعبات أو مربعات، بحاول أقطعهم بشكل متناسب وتقريبا بنفس الحجم. وبرضه قسمت الخيار زي ما بتشوفوا، برضه الحجم بيكون متناسق مع بعض، وبحطهم بشكل عشوائي بالصحن. بحط البطيخ وفوق الخيار وفوقهم جبنة الحلوم. لو ما عندكم جبنة حلوم مش شرط تقيدوا فيها، ممكن تحطوا بدالها جبنة فتا أو جبنة نابلسية بس يكون ملحها خفيف. بعدها بحط عليهم الزيتون الشرايح. أنا استعملت الأخضر، ممكن تستعملوا الأسود برضه زي ما بتفضلوا. بالنسبة للمكسرات سواء جوز أو بيكن أو كاجو اللي بتحبوه حطوه كله ويطلع زاكي. آخر إشي راح أزين بأوراق النعناع، ويا سلام لو موجود عندكم ريحان كثير بيكون أطيب. أما عن الصوص راح أعمله بعصير ليمون ورشة ملح، بس بدكم تراعوا إنه الجبن والزيتون مش مالحين كثير لأنه ما بدنا السلطة تكون ملوحتها ظاهرة كثير، فانتبهوا لهاي النقطة. ولا تنسوا زيت الزيتون. وآخر شي بحط بذور حبة البركة، أبدا لا تستغنوا عنها لأنها كثير بتعطي طعم زاكي. فبحركهم منيح لحد ما يختلطوا، بعدها بصبهم على السلطة. هاي السلطة ما في أسرع منها وما في أذكى منها. واستمتعوا بأطيب صحن سلطة بدل العشاء. هالسلطة عدا على إنها شهية وهي كمان مفيدة للتخسيس. أهم إشي لو بدكم تخسوا ما تاكلوا إشي بعدها، ولكن مسموح لكم تشربوا مي. فشو رأيكم في هاي الوصفة؟ هل شايفينها بتستاهل؟ اكتبولي بالتعليقات. ولو حابين أعملكم وصفات من هذا النوع حطولي لايكات كتيرة وانشروا الوصفات لحتى أتشجع أكثر وأنزلكم وصفات أطيب وأذكى. وقبل ما أنهي هذا الفيديو يا حلوين لا تنسوا تعملوا لايك وشير وسبسكرايب، وبشوفكم بوصفات جاية. وهلا بقدر أحكي لكم مع السلامة.